سعدون الساعدي سعادة العراق. دائما تنزل ستوريات انه انت تحبه يعني. لا مو احبه، دائما انزل انه بالمعزوفات مالته. يعني ما تحبه؟ لا هو غير سعادة العراق، بس معزوفاته ال mood مالته. نعم. بس حاربوه كلش هواي، كلش هواي، يعني حيل ضايج عليه. يعني يستاهل انه هو اولا مغني شعبي. نعم. وهواي يعني مغنيين شعبيين طلعت لهم كلمات طرفه وعفويه كلش حلوة. مثل بسبس ميو. يعني للمطرب الكبير محمد السالم. نعم. طلعت مثلا يما قرصتني العقروبه. نعم. هم للكبير حسام الرسام. نعم. فهو يعني احد النجوم. تمام، تحية السعدون، الله يوفقه وسعادة العراق. الله يوفقه، كلمة له. الله يوفقك.